مرحبا، اليوم عندنا معلومات إن شاء الله راح تفيدكم عن علاج ديكسافين. ديكسافين هو عبارة عن شراب مثل ما تشوفون، يتكون من مادتين مضاد للحساسية اللي هي مادة الديكساميثازون ومادة الكلورفينارمين. مضاد حساسية، التهابات، حكة. يتكون بشكل أساسي من مادتين. ديكساميثازون معروف هو الديكسن. الديكسن هو مضاد لحساسية القصبات، موسع قصبات، من القحة، التهاب المفاصل، التهاب الروماتيزم، التهابات أمراض الدم، العديد من الالتهابات. يعني هو كورتيزون فعال، جدا فعال. أيضا عندنا المادة الثانية اللي هي الكلورفينارمين، معروفة اللي هي مضاد تحسس، حكة، عطاس، رجعة، دمع العين، احمرار الجلد، الحساسية الجلدية، الحساسية الدوائية، العديد من الاستخدامات الخاصة بهالمكونات. طبعا هو هذا مضاد مزدوج للحساسية، فيفيد جدا في علاج القحة الجافة، الإسهال التحسسي، التحسس القصبات، الرشح.